السلام عليكم جميعًا، اليوم محاضرتنا عن الهيليكوباكتر. الcontents مال هاي المحاضرة راح نعرف شنو الهيليكوباكتر، شنو هاي الجينس أو الspecies الهيليكوباكتر بايلوري، الfeatures مالتها والpathogenesis اللي تسويه والdiseases والtreatment اللي نعالج بيه الdisease. الجينس feature in general عن الهيليكوباكتر هي gram negative bacteria، يعني لما نسوي gram staining هي تكون gram negative مثل ما نشوفه بهاي الصورة. شكلها يكون عادةً coma shaped يعني S shaped مو عدلة rods، وإنما تكون curved أو coma shaped. عندها polar flagella multiple flagella بالpole one end of the bacteria مثل ما نشوفه بهاي الصورة. oxidase positive يعني تنطيني هذا اللون الblue أو الpurple reaction معناها positive بoxidase and catalase positive نتذكره هذا ينطيني الbubbles oxygen bubbles. وهي أيضًا microaerophilic يعني تحتاج a little oxygen concentration حتى يصير بيها يعني flourish تنمو وتزدهر هاي البكتيريا. فمثل ما نشوف هذا التيوب الأخير اللي على اليمنى هذا هو المايكرو aerophile تحتاج a little oxygen to survive. واللي تنمو على سكيروز أجار، السكيرو أجار يفيدنا هنا بالهيليكوباكتر ويفيدنا بالكامبيلوباكتر also. السكيروميديا مثل ما نشوفه هنا يحتوي على الفانكومايسين، ترايميثوبريم، البوليميكسين والأنفوترياسين بي اللي هي هاي أنتيبايوتكس. ممكن نخليها بالأجار حتى يكون specific يعني selecting type of bacteria to grow. The species of medical importance عندنا بالهيليكوباكتر هي الهيليكوباكتر بايلوري اللي هي موجودة بالستومك واللي تسوي لي هواي diseases راح نعرفها بالستومك وحتى تسوي لي كانسر also. الهيليكوباكتر بايلوري distinguishing features مثل ما حكينا قبل شوية على الجينس بصورة عامة، فالسبيشيز أيضًا بصورة خاصة هو gram negative bacteria، همينه يكون spiral curved shape with multiple polar flagella مثل ما شفنا إنه polar flagella من جهة واحدة بس multiple فهي actively motile. هي oxidase positive, catalase positive and urease positive فنسميها triple positive. وراح نعرف بعدين الurease positive هذا يفيدنا بالdiagnosis in vivo in vitro diagnosis for H. pylori. microaerophilic هم عرفناها already والgrows على سكيروز agar حكينا عنه. الريزرفوار مالتها أكيد موجودة بالهيومن هي تسوي infection and disease in the stomach فالريزرفوار مالتي هي بالهيومن. الترانسميشن مالتي يا إما فيكو أورال أو أورال لأنه هي موجودة بالستومك احتمال تصعد فأورال تنقل أو احتمال تنزل فتنقل فيكو أورالي الهيليكوباكتر بايلوري. الباثوجينسيس جدا مهمة اللي تسويها الهيليكوباكتر بايلوري. أول شيء هي نعتبرها تايب 1 كارسينوجين يعني هي causative agents of carcinoma of cancer. راح نعرف شلون تسوي لي يعني stomach cancer maybe مالتوما تسوي بي سيل ليمفوما راح ناخذها بعد شوية نذكرها كأمثلة. فهي تعتبر تايب 1 كارسينوجين هاي نقطة أساسية. موتايل لأنه عندها فلاجيلا وعرفنا أنه عندها بولر فلاجيلا multiple attach ممكن للmucus secreting cells بالgastric mucosa. وأهم شيء بيها بالباثوجينيسيس هو اليورياز بوزيتيف قلنا راح ناخذها بعدين تفيدنا بالدايجنوسيس وهي أصلا مهمة بالباثوجينيسيس والديزيزز اللي تسويه. فاليورياز بوزيتيف فكرته إنه باي يورياز يعني رياكشن راح يسوي لي أمونيا. الأمونيا هذه هي بيس. الستومك هي بيها HCl which is acidic media ما تتحمل acidity فتحتاج كلاود داير مدايرها تحيط نفسها بأمونيا حتى يعادل الأسيديتي مال الستومك. الأمونيا هاي جاية من اليورياز activity هذا الإنزيم فسرفايف الستومك acidity. بعد ممكن بالباثوجينيسيس مالتها عندها mucinase اللي هو aids in the penetration of the mucus layer and invasive into the stomach lining بحيث كل ما تدخل deep بالستومك كل ما ال pH راح تكون neutral. ليش؟ لأنه هي السيرفس مال الستومك فوق الميوكس تكون هاي هو ال HCl secretions هناك فتكون acidic. إذا ندخل deep كل ما ندخل deep أكثر على الستومك راح تكون more neutral in pH. الانفلاميشن اللي تسوي لي as prominent also. اكو 2 biotypes ماكو داعي ندوخ بيها تايب 1 وتايب 2. التايب 1 يسوي لي vacuolating cytotoxin اللي هو gastric mucosal injury يسوي. هذا كله تابع كان للباثوجينيسيس.
highlighted هاي الpoints راح نعيدها هسه اللي هي الproduction مال large amounts of ammonia. قلنا من الurease activity عندها فالureate by urease activity هذا حتى survive into the acidity of the stomach and also inflammatory response. قلنا prominent inflammation راح يصير leads to the damage of the mucosa. فراح يصير عندي loss of the protective mucus coating predisposed to gastritis and peptic ulcer. راح تكون الاسيديتي عالية على السيرفس مال الستومك فممكن يأذيها إذا صارت عندي البروتكتيف كوت راح اللي هو الميوكس بايكربونات وهاي هي اللايرز اللي تحمي الستومك من الاسيديتي. وعرفنا شنو وظيفة الأمونيا. نحكي عن الديزيزز اللي تسويها فتسوي either chronic gastritis و duodenal ulcer. عندي مثلا تخيل هذه هي normal stomach إذا طبت ال H. pylori احتمال تسوي لي gastritis واحتمال will develop into gastric mucosal injury إذا راحت ال protective coat تسوي gastric ulcer أو duodenal stomach ulcer أو تسوي stomach cancer. هسه راح نشوف التكست. فالchronic gastritis أو duodenal ulcer اللي تسوي لي إياها Helicobacter pylori may be associated with stomach cancer اللي هي gastric adenocarcinoma أو maltoma اللي هو mucosa associated lymphoid tissue in the stomach يسوي maltoma and B-cell lymphoma also as I mentioned earlier قلت إنه تسوي cancer ذاك اعتبرناها type 1 carcinogen. أكيد المالتوما والبي سيل ليمفوما will be resolved after treatment مال H. pylori. هاي نقطة همينة أساسية نخليها ببالنا إنه هاي صح كانسر مالتوما and B cell lymphoma but this will be يعني vanished after the treatment of H. pylori. بالنسبة للdiagnosis ممكن بايوبسي من الستومك ونسوي له culture بالجمزة أو السيلفر ستين راح نشوف المايكرو أورجانيزم نفسه. هذا هو golden standard for the diagnosis. ممكن نسوي اليوريا بريث تيست. احنا عرفنا اليورياز بوزيتيف هي وقلنا هاي مهمه بالباثوجينيسيس ومهمه بالدايجنوسيس هنا همينه. فاليوريا بريث تيست ممكن راح نشوف انه نستخدم الليبلد كربون اللي هو 13 كربون labeled هذا be swallowed وراح يطلع from the stomach يعني يهطب للستومك. اكو يورياز هناك اكتيفيتي. اليورياز راح يحول لي الى CO2 NH3 يوريا. ال CO2 راح يروح للبلد من البلد راح يروح لللنج من اللنج will be exhaled. بس ننتبه على هاي CO2 هاي السي اخذت تصير الليبلد هذه اللي اصلا انطيناها بالسوالوينج من البدايه فراح تصير همينه مثلا هنا 13 كربون راح يطلع ونكشف عنه بالبريث تيست. أو ممكن fecal antigen test for the diagnosis نستخدمه لأنه هي موجودة بالستومك ممكن excreted via يعني the feces also فممكن نستخدم الانتيجين مال البكتيريا for diagnosis أو ممكن نستخدم السيرولوجي immunoglobulins against the bacteria. طبعا بالنسبة لليورياس تيست مهم نفتهمه كل زين فاكو نوعيتين منه اكو ان فيترو يورياس تيست اللي هو خارج الجسم يسووه مو البريث تيست ذاك يسموه ان فيفو. الان فيترو يورياس تيست باي inoculating البايوبسي ماتيريال اون يوريا اجار ميديا مثل ما نشوف هسه هذا الكيت قدامنا هاي كيت مال رابيد تيست خلينا نقول بها يورياز انزيم اذا كانت السامبل مالتي بوزيتيف ف اللي راح يصير هو اليورياز انزيم راح يشتغل split the urea within 2 hours راح يصير pH into alkaline changing the color indicator phenol red from yellow to pink. فمثل ما نشوف هنا هذا هو النيجاتيف رياكشن A صورة A اللي فوق والبوزيتيف رياكشن هو اللي جوا. هذا هو البوزيتيف رياكشن ينطيني لونه على بينك. هذا هو in vitro urease test. بالنسبة للإن فيفو يعني داخل الجسم يعني مو شيء خارج الجسم تيست يسموه يوريا بريث تيست اخذنا فكره عنه قبل شويه اللي هذا الفكره مالتنا قلنا ننطي labeled كربون اللي هو مثلا C13 او C14 ingested by the patient into the stomach وعندي اليورياز activity موجوده بالستومك by the bacteria نفسها فراح يعني by this action راح ينطيني CO2 واحده من النواتج الريزلتس مال الرياكشن. CO2 بالبلاد يروح ممكن توصل لللنجز ومن اللنجز exhaled ونكشف عن labeled C13 into the breath. هاي هي الفكرة مال اليوريا breath test for H. pylori.
بالنسبة للتريتمنت اللي هو كلش مهم هذا الريجيمين نعرفه، الأومبيرازول اللي هو بروتون بامب انهبيتر يشتغل على البروتون بامب، الأموكسيسيلين الأنتيبايوتكس والكلاريثرومايسين أنتيبايوتيك. هذا one example of triple therapy جدا مهم نخليه ببالنا. The treatments for يعني 10 to 14 days يعني 2 weeks تقريبا. اكو other treatment options اكو quadruple therapy اذا كانت clarithromycin resistant proton pump inhibitors bismuth و2 antibiotic مثل metronidazole وتتراسايكلين يستخدمون. هذا other option. طبعا اكو pneumonics ACP اللي هو بمعناها antibiotics cure pylori اللي هي الاموكسيسيلين A for amoxicillin C for clarithromycin P for proton pump inhibitor. يعني نعرف البروتون بامب انهبيتر قلنا هو امبيرازول وهذا حتى يقبانا. Let's recap. هسه حكينا عن الهيليكوباكتر بايلوري اللي تسوي لي gastritis, ulcers والstomach cancer. هي gram negative, هي helical in shape, oxidase positive, catalase positive and urease positive فسميناها triple positive. Microaerophilic. ممكن نشوف هاي notes عن helicobacter species. Question 1. Your patient in the gastrointestinal clinic is a 50-year-old insurance salesman with what he describes as sour stomach for several months. Antacid relieve the symptoms. After taking a complete history and doing a physical examination, you discuss the case with your resident who suggests doing a urea breath test. Which test? For the presence of urease. Which one of the following bacteria does the resident think is the most likely cause of the patient's disease? هذا direct question مبين انه دا يحكي عن الهيليكوباكتر بايلوري لانه دا يستخدم اليوريا بريث تيست اللي هو يكشف عن اليورياز اكتيفيتي. والبيشنت يعني كان جاي sour stomach يعني حرقه بالمعده sour stomach. Question 2. Regarding question 1 case, what is the incorrect feature of the infecting microorganism? يا هي incorrect. It should be B, gram positive لأنه قلنا هي gram negative. Question 3. Regarding question 1 case, what is the treatment option to such case? شنو regimen of the treatment? It should be D, proton pump inhibitor, amoxicillin, and clarithromycin. The proton pump inhibitor هو, for example, omeprazole. And thank you.